مشاهدين الكرام، إليكم نشرة الأخبار الرياضي. اسكندر قدمها من قناة المعلق الباكستاني تيك توك. نيمار لاعب فريق هلال أسطورة ممكن خمسة جولة هو ما يلعب كورة رسمي مباراة مع اتحاد واتفاق ورائد وضمك، هذا كله فريق هو ما يلعب، ممكن شوية في إصابة هو. وقال المتحدث ممكن هو يلعب مباراة اتحاد آخر الدقائق، ممكن هو أدخل ملعب، لكن ممكن تأكيد هو ما في يلعب مع فريق اتحاد. كمان كلاسيكو السعودية ما يلعب هذا نيمار. وأيضا من ناحية أخرى فريق النصر يجيب لاعب خطير خطير لابورت، على طول يجي فريق النصر السعودي مدة 2 سنة 30 مليون يورو، هذا كلام أنا يقرأ. وكمان يجي لاعب تاني كمان فريق النصر السعودي أوتافيو، ممكن يجي فريق النصر السعودي صفقة العقد 60 مليون يورو، يجي فريق النصر العالمي. وأيضا ممكن حسن تمبكتي هو كلام يبقى يمشي من فريق الشباب، روح أي فريق تاني هو زبط فلوس. وأهلي كلام أنا يبغى حسن تمبكتي يجي عندنا، لكن حسن تمبكتي كلام فريق شباب، هو أي نفر سوي اتفاق، أي نادي سوي اتفاق مع فريق شباب طريقة كويس، أنا أروح هذاك فريق. هذا نشرة الأخبار، الحمد لله رب العالمين. بكذا خلصنا، وبعدين إن شاء الله يجي خبر جديد أنا أكلمك على طول وأسوي لك خبر تاني. أيوة يا شيخ، هذا شيل شيل، هذا حطه تريلا، حطه تريلا. أيوة أنا دحين قفل هنا، خبر خلص، بعدين يجي. شيلوا حطوا تريلا، أنا بدي إن شاء الله. ما في مشكلة. طيب طيب طيب. مشاهدين الكرام، وإلى هنا وتنتهي نشرة الأخبار. اسكندر المعلق الباكستاني وكذلك تيك توك.